السلام عليكم أوفياء الصفحة، إن شاء الله كامل راكم بخير وفي صحة جيدة. دائما موضوع جديد ودائما فائدة جديدة ليستفيد الجميع بإذن الله. Bon، فيما يخص الناس اللي دير ال mélange تاع الحمام ولا ال maïs يتشمخ باش ما يقراصلكش خويا العزيز، باش ما يقراصلكش، كيما انا نخدم بال mélange تاع الحمام ونزيد له شوية maïs. Bon، كي تحب تستنبتو، يعني كي تحب تخرج له الجذور تاعو، تخليه هكذا. انا عندي هاد la boîte هادي تاع la créatine، فيها 800 غرام، ترفد 800 غرام. Bon، كي نعمر ال mélange حتى للفوق يخدم لي واحد ال quatre couples، 5 couples هكذايا. دوك انت عندك كوبله وحده ولا عندك زوج، خدم بالنص، نص علبه، باش ما يقرصلكش ال mélange. باش ما يقرصلكش ال mélange، لازم دير هذا ال mélange كي يتشمخ، ديرو يتشمخ واحد ساعة ولا زوج maximum، ماشي 24 ساعة وماشي 48 ساعه، لانه هو قد ما يقرص قد ما ماشي مليح لل perroquet، لانه هو هذا كي يقرص يدير les gaz لل perroquet، ماشي مليح، يفوح. تما انت باش ما يفوحش ديرو يتشمخ زوج سوايع. دوكا كل واحد وطريقته، كاين يدير زوج سوايع، كاين يديرو ساعه، كاين يديرو نص ساعه، كاين اللي ما يشمخوش كامل. انا واحد ما ضد الفكرة تاع ال mélange هذا ولا ال maïs ما تشمخوش. علاش ما تشمخوش؟ هذيك الطريقة يمدوها للحمام، الحمام هو اللي يبلع direct حبه maïs، يبلعها direct، ما يقشرهاش بمنقارو كيما ال perroquet. تما تقدر تعطيه له ماشي مشمخ، بصح ال perroquet لازم تشللو قبل، تشللو مليح ومن بعد تخليه يرطب شوية ديك النص ساعه، ساعة ولا زوج سوايع maximum. هذه طريقه ماريو وشحال وانا نخدم بها، الحمد لله ما يفوح لي ما والو، وال perroquet ما يدير له والو ويكملوا بسم الله ما شاء الله. عندي كي يفضل لي واش ندير؟ كي يفضل لي واش ندير؟ زعما دوك هذه راني عطيت لهم دوك صباح، عطيت لهم كامل وفضل لي، زعما باش ما نرميش وباش ما نخسروش وباش انا ما نخسرش روحي. راك تشوف هاد العلبة complète، خبيها في ال frigidaire، frigidaire ماشي congélateur، خبيها في فريجيدار، غطيها ولا تقدر ما تغطيهاش. هاي لك علبة تاع 800 غرام هكذا، خبيها في فريجيدار. كي يكملوا هما ال repas ديالهم تقدر تشد لك حتى الغدوه من داك، لانه هي شوف كي ديرها في فريجيدار ماشي حتقراص وماشي حيدور بها هذاك الدبان هذاك الصغير هذاك. تما هذيك هي اللي قد ما تقعد برا قد ما تفسد وتفوح وتقراص حاشاكم. تما انت باش ما تفسد، باش ما كيما نقول حنا باش ما تفسد لكش وباش ما تقراصلكش وباش ما يكونوش اثار جانبيه، كي يفضل لك في العلبة خبي في الفريجيدار وغطيها هكذا كيما نقول حنا ب sachet ولا papier mouchoir. كيما انا ما نغطيهاش parce que عادي ما يصرا والو. وهاي ليك كي تشمها ما كاش كاع ريحه القروصيه. وهذا والله اعلم، ان اصبت فمن عند الله وان اخطات فمن نفسي. ربي يزيدنا علما ان شاء الله وربي ينفعنا بما علمنا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.